السلام عليكم حبايب قلبي، جبنا لكم طريقة كيف تنزل keyboard اسرار البعيد. حبايب قلبي، انت اللي جاي تباوع تابع وياي المنشورات. حبايب قلبي، نزل keyboard اسراب البعيد وراح افعله قدامكم وراح اشغله. حبايب قلبي، هنا اللي يخزن. حبايب قلبي، راح طبعا على برنامج على مود اعلمكم شلون تحفظون بيه. حبايب قلبي، تضغطون عليه طون النسخ، ما نسخ، شنو السبب؟ خلونهن كلهن صح، لا تعطونا مسح. دير بالكم اذا تحفظوا لكم، هسه اعلمكم شلون الطريقة. تحطون هاي نسخ، تدوسون هاي راح تنحفظ هنا. حبايب قلبي، من تدوسون عليها لا تحطونهن مسح، مسح الحفظ، لا حد تدوسون عليه المسح الحفظ. حبايب قلبي، هذا ان شاء الله يعجبكم المشروع، لا تنسون الاشتراك ويانا بالقناة. وعلوش من العراق، تحياتي لكم حبايب قلبي.